بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الاناليز على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. دونك في هذه الحصة ان شاء الله غادي نكملوا البارتي ديال الديريفابيليتي دو اون فونكسيون. دونك في هذه البارتي ان شاء الله غادي نشوفوا ثلاثة ديال لو بوين الاولى غتهضر لنا على الكونفكس كونكاف و لو بوين دو انفليكسيون. دونك شي شفنا في السنوات الفايته، وغادي نشوفوا اكستريمون لوكال، وغادي نشوفوا لو بوين دو انترسيكسيون يعني نقطة التقاطع. قبل ما ندخلوا لهاد لو بوين نهضروا على واحد لو بوين ديال الحصه الاولى اللي شفنا في الديريفابيلتي دو اون فونكسيون. قلنا انه كاينين ثلاثه د لو بوين فاش كتكون ماشي ديريفابل، اربعه د لوكا فاش كتكون اف نو با ديريفابل في واحد لو بوين. صافي اربعه د لوكا. قلنا لوكا الاولى الا كان اف غير معرف في ديك لو بوين، الا كان الرسم بحال هكا غير معرف سي بيان، يعني في هاد لو بوين اف راه ني با ديريفابل لانها ما معرفاش اصلا. الحالة الثانية وهو حيت كيكون عندنا دو دومي طونجونت، يعني كنا كنرسموها بهكا دو دومي طونجونت هكا كتكون هكا كيكون دو دومي طونجونت. الوغ الحالة الثالثة وهي فين كيكون عندنا دو دومي طونجونت ديستانكت. وهاد لو بوين اللي بغيت نشرح لان واحد الرسم ما رسمتوش مزيان، جيت كتبت درت له بحال هكا هكا. دونك وراه هكا الرسم، نتوما صحابكم واش هكا هكا. شوف حيت يكون الرسم هكا راه هنايا حيت كيكون مقواس هاد لو بوين راه ديريفابل، ولكن حيت كيكون هكا اشنو سميتو سميت هاد اش كنسميو هذا، كنسميوه دومي طونجونت ديستانكت. يعني اش يعني رجوع حاد للمنحنى، يعني عندنا واحد الحاجه حاده، رجوع حاد ماشي مقواس. الا كانت تقويسه بحال هكا راه في الرسم هاد لو بوين راه ديريفابل. غير بغيت نشرح لكم هاد البارتي لان رسمت لكم قلت لكم اما هكا اما كيكون هكا، اما كيكون حاد بزاف كيما رسمناه كيكون بحال هكا، اما كيكون هكا نفس العكس ديال هذا الرسم، العكس ديالو يعني بحال هكا. دونك الا رجعتو لهاد البارتي دونك هاد لو بوين راني با ديريفابل. صافي هادي ديريفابل سي بيان لان هذا الرسم تشبه لكم بحال هذا الرسم باش ما نلقاوش مشاكل. دونك باش ما يجيش شي واحد يقولك راه لا راه هادي ديريفابل، لا هادي ماشي ديريفابل لان رجوع حاد للمنحنى، ولكن هذا ديريفابل. اذا كان قوس هكا راه ديريفابل. صافي مزيان. الوغ فوقاش كيكون نو با ديريفابل الا كان بحال هكا مقواس ولكن كاين في هذا الاتجاه. دونك كيكون طونجونت هنا، دونك ماشي ديريفابل في هاد لو بوين هادي. الا كان في هاد ماشي الفوق ولا لتحت كيكون ديريفابل. صافي سي تري بيان. او الحاله الثالثه الرابعه اللي قلنا الاخيره هي هادي، وهي اللي كتكون لا ميم شوز، كتكون بحال هكا دونك ما كيكونش ديريفابل هنا، او كتكون في هاد الاتجاه شي ديريفابل في هاد لو بوين هادي. سي تري بيان شنو كنسميو هذا؟ كنسميوه طونجونت فيرتيكال. سي تري بيان. يعني ثلاثه الحالات، الحاله الاولى فاش معرف ما معرفش، الحاله الثانيه فاش كيكون عندنا دو دومي طونجونت اون واحد لو بوين كيكون بحال هكا، الحاله الثالثه فاش كيكون عندنا دومي طونجونت ديستانكت، والحاله الثالثه فاش كيكون عندنا طونجونت فيرتيكال. سي تري بيان. الوغ غير باش نقادو هاد لو بوين دابا غندخلو الكور ديالنا. الوغ نبداو باش بالبارتي الاولى. البارتي الاولى اش كتقولنا سوا اف اي ديريفابل سور اي اي اف بريم اكزيست سور اي. مزيان اكزيست يعني نقدروا نحسبوا اف دو بريم. الوغ فان اول حاجه بور توت اكس ابارتيان ا اي، فان الاشتقاق الثاني الا حسبنا الاشتقاق الثاني ولقيناه انه موجب اكبر او يساوي صفر، كنقولوا على اف انها كونفكس في ذاك المجال. مزيان. وإلا لقيناها سالبه كنقولوا كونكاف. مزيان. حيت كنقولوا كونفكس يعني موجب، حيت كنقولوا موجب يعني بحال كيكون الرسم ديالو هكا كونفكس، وهذا كيكون كونكاف. دائما هذا البلس وهذا الموان. سي تري بيان. دونك البلس باش تعقلوا عليه يعني بحال شي واحد كيضحك، صافي، والموان بحال شي واحد ما طالع له الزعف في الرسم. صافي باش تعقلوا عليها مزيان. يعني حيت تكون البلس راه كيكون عندنا، حيت كيكون البلس يعني انها موجبه، كنهضر على انها بوزيتيف، يعني انها موجبه كيكون الرسم ديالو بحال هكا. هذا هو كيتسمى كونفكس وهذا كونكاف.
مزيان، هذا ضحك هذا مقلق. سي تري بيان، لا تكنيك باش تحفظوا مزيان. الوغ دونك غادي نحاولوا نخدموا واحد ليكزيرسيس قبل نكملوا لا ديفينيسيون ديالنا. دابا عرفنا كيفاش كنحددوا كونفكس وكونكاف، يعني كنحسبوا الاشتقاق الثاني. الا حسبنا الاشتقاق الاول كنعرفوا واش لا فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت، يعني واش تزايديه ولا تناقصيه. الا حسبنا الاشتقاق الثاني دونك كنعرفوا لا فونكسيون واش كونفكس ولا كونكاف. مزيان. الوغ هنا كتكون عندنا واحد لو بوين دو انفليكسيون. كيفاش كنحددوها؟ كنحسبوا الاشتقاق الثاني في اكس زيرو. الا عطاتنا زيرو دونك في هاد اكس زيرو اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا شونجمون دو سين في هاد لو بوين اكس زيرو. دونك شونجمون دو سين الوغ فان هاد لو بوين ام اللي كتعطينا اكس زيرو في اف دو اكس زيرو هي ان بوين دو انفليكسيون، يعني نقطه دوك عرفت شنو كيقولوا لها المهم باللغه العربيه انفليكسيون. يعني كيوقع واحد الانفليكسيون، يعني كيكون عندنا هنا بحال هكا كونفكس بحال هكا وكيرجع كونكاف صافي. يعني كيكون هاد لو بوين هي لو بوين دو انفليكسيون كونفكس كونكاف، يعني بحال هكا في الرسمه هكا يعني هذا بحال هكا كونفكس كونكاف كونفكس. سي تري بيان، يعني هاد لو بوين اللي كتفصل بيناتهم كتكون كتسمى لو بوين دو انفليكسيون. دونك غنعطيو اكزومبل باش اننا نفهموا هاد البارتي هذا. ليكزومبل ديالنا كيقول انه عندنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس ناقص جوج لكل او كاري اكسبونسيال اكس. سي تري بيان. الوغ هذا ديفيني سور اش، يعني ديفيني معرف سور ال. علاش سور ال؟ لان اكسبونسيال اكس ديفيني سور ال، وعندك هاد اكس ناقص جوج او كاري راه بولينوم، يعني انها ديفيني سور ال. سي تري بيان. الوغ الهدف ديالنا نعرفوا الكونفكس والكونكاف ديال هاد لا فونكسيون هادي ولو بوين دو انفليكسيون نجبدوهم. يقدروا يكونوا واحد، يقدروا جوج، ثلاثه، اربعه، دونك يقدروا يكونوا دونك على حساب ليكزيرسيس ديالنا. الوغ باش اننا نحددوا لو بوين دو انفليكسيون خاصنا نحسبوا الاشتقاق الثاني. الوغ غنحسبوا الاشتقاق الاول اف بريم دو اكس. الوغ الهدف من هذا الكور هو الكونفكس كونكاف ولو بوين دو انفليكسيون، يعني الاشتقاق غنحطو ديريكتومون. نتوما حاولوا انكم تلقاو الاشتقاق. الا اشتقيتي هذه غتعطيك اكس اكسبونسيال اكس عامل على اكس ناقص جوج. مزيان. غنعاودو نديرو الاشتقاق الثاني ديال هذا، يعني غادي نشتقو الجوجه من هذه اف دو بريم دو اكس، يعني نشد هذا ونشتقو. الا عاودنا اشتقينا غادي يعطينا اكس او كاري ناقص جوج اكسبونسيال اكس. سي تري بيان. الوغ حنايا خاصنا نعرفوا لو بوين دو انفليكسيون، يعني غادي نحط اف دو اكس كتساوي زيرو باش نقدر نجبد اكس زيرو. الا جبدنا اكس زيرو غنعوضوها تعطينا لو بوين دو انفليكسيون. الهدف ديالنا هو نجبدو اكس زيرو. الوغ يقدر يكونوا اكس زيرو تقدر تكون وحده، جوج، ثلاثه، على حسب التبريد. مزيان. دونك هذا من الدرجه الثانيه، يعني ان نورمالمون غادي يكون عندنا جوج ديال الحلول. الوغ هنايا غادي نديرو اف دو بريم ديال اكس كيساوي زيرو باش نجبدو اكس زيرو. يعني اش؟ يعني اكس او كاري ناقص جوج اكسبونسيال اكس كيساوي زيرو. كنعرفوا ان الاكسبونسيال اكس توجور بوزيتيف، دونك يعني امبوسيبل انه يساوي زيرو. بقات لنا هذه هي اللي تساوي لنا زيرو، يعني اكس او كاري ناقص جوج هي اللي تساوي لنا زيرو. دونك يعني ان اكس او كاري كتساوي لنا جوج. الوغ ركز معايا مزيان، عندك اكس او كاري كتساوي جوج، يعني ان اكس عندها حل ديال صافي. لا، كاين جوج حلول اي او اكس كتساوي لنا ناقص غاسين دو جوج، يعني جوج حلول اللي عندها. على جوج حلول لان الا ضربنا ناقص غاسين دو جوج ضربناه او كاري غيعطينا جوج، وهنا لا ميم شوز بالنسبه لغاسين دو جوج يعطينا جوج. دونك جوج حلول. سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان. دونك دابا لقينا الحلول، دابا نقدروا نلقاو لو بوين دو انفليكسيون. سي تري بيان. قبل ما نديرو لو بوين دو انفليكسيون يقدروا انه يكون بوزيتيف. راه تقدر تلقى جوج بوين حلول وتلقى دونك الا درتي الطابلو بحال هكا سي تري بيان وتلقى هنايا معرفه فاش في ار، يعني في موان لانفيني بلس لانفيني، ودير هنا ناقص غاسين دو جوج وهنا غاسين دو جوج. لا هنايا الا كانوا جوج دونك نورمالمون الا كانت وحده نورمال حنا نفترضوا ان كاينه وحده بحال لقينا اكس زيرو. مزيان. راه تقدر تكون بوزيتيف كامله موجبه، يعني طالعه، يعني هنايا ما كاينش عندنا
واحد الكونفكس وكونكاف، يعني ما عندناش واحد لو بوين دو انفليكسيون، يعني خاصو يكون شونجمون دو سين. عندك هنا بلس بلس، خاصو يكون اختلاف ديال الاشاره كما غادي نشوفوا في هذه. دونك الا جينا رسمنا الطابلو ديالنا، ها هو. الوغ الطابلو فاش معرف موان لانفيني بلس لانفيني بالنسبه لهاد ليكزيرسيس، وعندنا لو بوين ديال فين كينعاد هو غاسين دو جوج و غاسين دو جوج صافي. الوغ علاش كنهضروا حنا كينعاد من الاشتقاق الثاني، يعني اف دو سيكوند مازال هنا اف دو اكس. سي تري بيان، كينعاد من هنايا وكينعاد من هنايا. مزيان، شنو كنديرو هنايا؟ اشاره اشاره ولا عكس اشاره شكون هي اشاره هي اللي فيها اكس او كاري يعني موجبه. ها هي اشاره تعطينا موجبه سي تري بيان. وهنا عكس اشاره تعطينا سالبه. سي بيان، الا حصلتي غتعوض بشي رقم كاين هنايا. بحال دابا تعوض بجوج كاينه ما بين راسين جوج، عوض بجوج غتعطيك جوج او كاري 4 ناقص جوج موجبه في اكسبونسي اي حاجه موجبه. دونك هذا موجبه. مزيان، تعوض بشي رقم ما بين هذا وهذا. شكون هو اكزومبل؟ دونك صفر، غنعوض انا بصفر. صفر ناقص جوج اكسبونسيال صفر واحد ناقص جوج يعني سالبه. دونك غنعوض عاوتاني لا ميم تكنيك، غنعوض هنا بناقص جوج او كاري 4 ناقص جوج موجبه اكسبونسيال ديال اي حاجه موجبه. دونك هذه موجبه اكسيتيرا. دونك هنا ركز معايا مزيان، حيت كيكون موجبه شنو قلنا؟ ضحك يعني كونفكس. حيت كيكون هذاك يعني مالو طالع للزحف. دونك هنايا بوزيتيف يعني ضحك، هكا كيكون الرسم ديالنا. وهنا كنديرو هكا وكنحطو لو بوين دو انفليكسيون. دونك هنا لو بوين دو انفليكسيون عندنا جوج بوين دو انفليكسيون في هذه الحاله. عندنا ام ان اللي كتساوي لنا اكس زيرو الاولى وهي غاسين دو جوج في اف دو غاسين دو جوج. مزيان. و لو بوين الثانيه اللي هي ام ديال ناقص غاسين دو جوج في اف ديال ناقص غاسين دو جوج. سي تري بيان. دونك كتحاولوا انكم تحسبوا هذه وتلقاو لنا النتيجه وتحطوهم هنايا. دونك هذه نسميوها ام جوج، هي ام جوج هذه، وهذه ام. دونك اللي فيها الناقص راه هي ام جوج، هي الناقص. وهنا نحطوا لو بوين ام اللي فيها بلس غاسين دو جوج بلس. دونك حنا جبنا الطابلو ديالنا ورسمنا وحددنا هذا انه كنعرفوا الا جاك حدد لي اف كتقول له ان اف كونفكس سور لانترفال موان لانفيني غاسين ناقص غاسين دو جوج، هي الاولى. اي كونفكس فاش في غاسين دو جوج اي بلس لانفيني، يعني انه كونفكس في جوج مجالات. المجال الاول هو موان لانفيني اي ناقص غاسين دو جوج، او المجال الثاني هو غاسين دو جوج البلس لانفيني. او كونكاف فاش في المجال ناقص غاسين دو جوج غاسين دو جوج. سي تري بيان، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الوغ نكملوا الكور ديالنا، نمحيو هادشي. الوغ حنا فهمنا دابا لو بوين دو انفليكسيون، فهمنا كيفاش كنحددوهم، فهمنا لو كونفكس كونكاف. دونك هادشي راه غير رابيل بالنسبه للسنوات الفايته شفتوهم. دابا غادي نشوفوا الاكستريمون لوكال. الوغ soit f défini من i tend vers r une fonction définie sur l'intervalle i، يعني معرف واحد المجال i. alors x0 est une point critique. فوقاش كنقولوا على x0 point critique؟ حيت كتكون عندنا f بريم دو x0 كتحقق لينا انها كتساوي صفر. الا شفنا هاد لو بوين عوضناها في x0 دونك كتعطينا 0، كتسمى لو بوين كريتيك. مزيان. وهاد لو بوين كريتيك مهمه بزاف باش كنقدروا نحددوا لو ماكسيموم و لو مينيموم لوكال. ركز معايا. on a dit que f admet un maximum local en x0 si seulement si تحقق لينا ان f de x اصغر من f de x0. يعني الا جينا للرسم نمشيو نرسموه هنايا باش نفهموا مزيان حنا شنو كيقول. دونك عندنا اكزومبل داير بحال هكا ونديرو حنا المجال بحال هكا. مزيان، نقولوا هذه هي. سي تري بيان. الوغ من هنا لهنايا هذا هو المجال اي، هذا هو المجال كيهضر عليه، هو المجال اي. من هنا لهنا فاش معرفه لنا هاد الفونكسيون هادي. مزيان. الا قلت لك اعطيني لو ماكسيموم
maximum local. شكون هو الماكسيموم لوكال؟ ها انت سمع. on a dit que f admet un maximum local en x0 si existe un intervalle ouvert i, واحد الانترفال ouvert i, donc tel que pour toute i appartient à j en intersection j كيحقق لنا ان f de x0 اكبر من f de x. هذا المجال اي حنا اللي كنحددوه. اكزومبل انا هذا المجال جي هو هذا من هنا لهنا، هذا هو المجال جي، يعني هذا انا حددته هو جي. مزيان، يعني في هذا المجال جي هذا، يعني من هنا لهنايا. الا قلت لك شكون هي لو ماكسيموم لوكال تقول لي هي هذه هي لو ماكسيموم لوكال. سي تري بيان، يعني هذه هي السي ماكسيموم لوكال. علاش؟ لان الا جيتي حسبتي اف دو سي غتعطيك هنايا هذه هي اف دو سي. مزيان. الوغ الا حسبتي اف دو ديال اي حاجه ما بين هذا المجال هذا، اكزومبل شي لون اخر نديرو هذه نسميوها بي، لو بوين بي. الوغ الا جيتي حسبتي الاف ديالها هادشي هنايا، هادشي اف دو بي هنايا. دائما هاد الاف كاع اللي تحسبهم هنا غادي يكونوا اقل من اف دو سي. اف دو سي ديما هي لو كبيره. داكشي اللي قال لك هنايا اف دو سي هي هذه السي عندنا في هذا الكور هذا هو اكس زيرو. اكس زيرو يعني اف دو اكس زيرو، يعني اف دو اكس زيرو ديما كبيره في واحد المجال معين كنحددوه حنايا. مزيان. الوغ الا جينا عاوتاني لهذا المجال هذا، الا جينا هذا المجال هذا هو سميناه جي، من هنا لهنايا غنسميوه حنايا جي. مزيان. دونك نديرو الاسقاط هنا والاسقاط هنايا، يعني هنايا نهضروا على واحد، عندنا واحد لو مينيموم، هذا هو كيتسمى لو مينيموم. اذا جيتي درتي الاسقاط ديالها غنسميوها اكس زيرو، يعني غتعطينا اف دو اكس زيرو. هنا العكس، ها هي ريسبكتيف، يعني العكس دو مينيموم لوكال. بالنسبه ريسبكتيف يعني انها بالنسبه لهاد الغولاسيون الثانيه كيهضر لك بالنسبه لكسبيزيمي، يعني على حساب هاد الغولاسيون الثانيه، يعني ان اف دو اكس مالها اكبر او يساوي اكس زيرو. حيت كنهضروا على هادي فاننا كنهضروا على لو مينيموم، حيت كنهضروا على هادي فاننا كنهضروا على ماكسيموم. يعني اش؟ يعني اف دو اكس كبار عليها كلشي كبير على هاد اف دو اكس زيرو. يعني نشوفوا دونك الا اختارنا شي بوين ما بين هادي فهاد جي، نختار اكزومبل هادي نسميها ا. دونك الا درت الاسقاط طقطق غتجي هنايا ندير لها نلقى اف دو ا. دونك اف دو ا راه كبر من اكس دو زيرو. داكشي قالنا ان اف دو ا كبر من اف دو كيل كونت اكس كيما كانت هي، كيما كانت كتنتمي للمجال لو انترسيكسيون ما بين اي و جي. التقاطع ديال اي و جي راه هو مثل هاد الجي هذا، لان الجي حنا كنفترضوا انها اونطري دون اي. سي تري بيان، يعني شي حاجه بسيطه بزاف صافي. مزيان. يعني باش نحددوا لو ماكسيموم، الا جيت قلت لك انايا في الرسم هنايا حدد لي لو ماكسيموم لوكال، ماكسيموم لوكال، غتقول له لو ماكسيموم لوكال الاولى هي هذه، ها وحده. مزيان. كاينه شي ماكسيموم لوكال اخرى؟ كاينه في الراء، ها هي هذه اللي في الطرف هنا حتى هي ماكسيموم لوكال. مزيان. الوغ هادو كيتسموا ماكسيموم لوكال، هادو ماكسيموم لوكال. وبالنسبه للمينيموم لوكال غادي نقولك حدد لي المينيموم لوكال، تقول لي ها هي وحده. الثانيه هي هذه باش كيبداو اللي كاينه من تحت. دونك هادو غيتسموا لنا لو مينيموم لوكال. سي تري بيان. مزيان. الوغ نفترضوا حنا ان الفونكسيون ديالنا زايده بحال هكا دايره بحال هكا وماشيه لانفيني، ماشي هابطه لانفيني صافي، موان لانفيني. مزيان. الوغ ونقولوا ان الفونكسيون ديالنا باش نفهموا الوغ الفونكسيون ديالنا دايره بحال هكا ودايره بحال هكا وطالعه لبلوس لانفيني، ماشي لبلوس لانفيني. يعني حيت كتكون ماشي لبلوس لانفيني ولا هابطه موان لانفيني، ما نقدروش نحددوا هنايا الماكسيموم لوكال والمينيموم لوكال في هذا الطرفين. خاصو يكون محدد. عاد نقدروا نقولوا ماكسيموم لوكال مينيموم، هنايا هابطه المينيموم هنا. دونك ما عندنا ما نقولوا لها. دونك كنمشيو للداخل. شنو عندنا؟ الا قلت لك لو ماكسيموم لوكال غتقول لي الماكسيموم لوكال ها هي الاولى،
وها هي الثانيه. هادو هما بجوج ماكسيموم لوكال. الا قلت لك مينيموم لوكال غتكون لي جوج هادي وهادي. هادو كيتسموا مينيموم لوكال. ولكن كاين واحد الحاجه سميتها جلوبال، ماكسيموم جلوبال، مينيموم جلوبال. ماكسيموم جلوبال هي اكبر ماكسيموم لوكال. شكون اللي كبيره، هادي ولا هادي في الماكسيموم لوكال؟ هادي كتسمى مينيموم جلوبال، ماكسيموم جلوبال. هادي كتسمى ماكسيموم جلوبال. جلوبال سي تري بيان. لا ميم شوز، شكون اللي صغيره فيهم، هادي ولا هادي اللي صغيره؟ غتقول لي هادي. دونك هادي هي المينيموم جلوبال. سي تري بيان. راه تقدر تكون فونكسيون، دونك ركز معايا، راه تقدر فونكسيون ما ماكسيموم لوكال ما مينيموم لوكال. دونك كنقولوا انها ماشي اكستريمون. ها انت تسمع اف ادمي ان اكستريمون لوكال اون اكستريمون، سي اف ادمي ان ماكسيموم لوكال او ان مينيموم. الا قبلاتنا غير واحد ماكسيموم لوكال ولا مينيموم لوكال كنقولوا عليها انها اكستريمون لوكال. صافي مزيان. او كنقولوا عليها انها ني با ان اكستريمون لوكال. فوقاش كتكون ني با اكستريمون لوكال؟ لان حيت كتكون ماشي مرسموش راسم، تكون حيت كتكون ما ماكسيموم لوكال ما مينيموم لوكال. يعني حيت كتكون اكزومبل دايره بحال هكا، هنايا واحد الفونكسيون دايره بحال هكا بحال هكا هكا. سي تري بيان. دونك هادي راه ماشي ماكسيموم لوكال ما مينيموم، هادي راه ماشي هي لانفيني وهادي ماشي هي البلوس لانفيني. سي تري بيان. الوغ ولكن هاد لو بوين هنايا راه كنعرفو انها ماشي ديريفال في هاد لو بوين هادي اللي كتفصل ما بين من هذا اللي هابط الموال لانفيني وهذا اللي طالع البلوس لانفيني. دونك هادي كنقولوا ان عليها انها ني با ان فونكسيون ني با ان اكستريمون. يعني ما كتقبلناش ني ادمي با ان اكستريمون لوكال، عفوا ني ادمي با ان اكستريمون لوكال. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد لو بوين هادي كيفاش كنجبدوهم شي حاجه بسيطه بزاف. دونك حنايا كنخدموا بالطابلو وكنشوفوا نعطيو شي فونكسيون بسيطه بزاف. نفترضوا ان لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس كتساوي لنا اكس او كاري زائد جوج اكس، يعني شي حاجه اللي بسيطه. الوغ كنعرفوا ان هذه ديفيني سور ار باينه لانها بولينوم، ما عندناش مشكل. مزيان نشوفوا واش كتقبل لنا واش هذه واش ادمي ان اكستريمون لوكال. باش نعرفوا واش ادمي ان اكستريمون لوكال كنخدموا واحد لا تكنيك، هي اننا كنحسبوا الاشتقاق الاول باش نجبدوا لو بوين كريتيك. الوغ اول حاجه خاصك تجبد لو بوين كريتيك. مزيان. الوغ باش نجبدوا لو بوين كريتيك كنشتقوا هذه اف بريم دو اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج اكس زائد واحد. مزيان. الوغ هاد لو بوين كريتيك باش نحددوها خاصنا نديرو صفر ونجبدو اكس. خاصنا نقولوا ان هذه نفترضوا انها كتساوي صفر، ومن هنا نقدروا نجبدو اكس. يعني اكس شحال كتساوي لنا؟ ناقص واحد على جوج. دونك حنا كنقولوا ان لو بوين كريتيك هي شحال؟ هي ناقص واحد على جوج. مزيان. هاد لو بوين كريتيك كنقدروا نحددو فيها واش ماكسيموم لوكال ولا مينيموم لوكال باستخدام دو تكنيك. التكنيك الاولى هي باستخدام جدول الطابلو دو سين. ها انت غتجي تشد لي الطابلو دو سين بحال هكا، غتحط لي فاش معرفه هذه في ار موان لانفيني بلس لانفيني، غتشد لي هنايا الحل الاول هو واحد على جوج. غتقول لي هنايا عندك اف بريم دو اكس الاشتقاق الاول لقينا انه كينعدم هنايا. دونك هنا اشاره هنا عكس اشاره يعني بلس موان. حصلتي عفوا العكس. لا وي بلس موان وي بلس اشاره هنا عكس اشاره دونك هنا اشاره موجبه بلس موان. وهنايا شنو غادي تكون عندنا؟ تكون عندنا نازله وهنا طالعه. مزيان. هنا اف دو اكس هنا ديكرواسون هنا كرواسون. دونك عندنا اف ديال وكنا كان ايماج ديال واحد على جوج. دونك الا كانت هذه لتحت هكا، الا كانت لتحت اش كنقولوا عليها؟ انها مينيموم. يعني هذه كتقبلنا واحد المينيموم لوكال في هذا لو بوين. بوين ناقص واحد على جوج. دونك الصوره ديالها هي اف ناقص واحد على جوج. دونك هذه كتقبلنا واحد المينيموم لوكال. اما الا كانت الفوق فانها ماكسيموم لوكال. كنقدروا نحددوها بواحد الاشياء اخرين، هو اننا كنحسبوا الاشتقاق الثاني اف بريم ديال اكس زيرو ديال لو بوين كريتيك. الا لقيتيها موجبه كنقولوا على ان اف مالها انها كتقبلنا واحد لو مينيموم ادمي ان مينيموم لوكال. صافي. وإلا لقيتيها موجبه، الا لقيتيها سالبه عفوا،
اف بريم في دوك لو بوين اكس زيرو، فإن كنقولوا على اف أنها ماكسيموم لوكال، قابلنا واحد الماكسيموم لوكال. لا ميم شوز هنايا، غادي نشدو هاد الاشتقاق الأول ياك، غادي نعاودو نشتقو جوج مرات، شحال غادي يعطينا الاشتقاق الثاني؟ غادي يعطينا اكزاكتومون جوج. دونك بلا ما نعوضو بلو بوين كريتيك هي ناقص واحد على جوج، بلا ما نعوضو بها، يعني أمان هذا موجب، بما أنه موجب دونك راه كيقابلنا واحد لو بوين، كيقبل لينا واحد لو مينيموم لوكال كما قلنا، يعني انها موجبه. سي تري بيان، ما تخلقوش، راه اللي موجب هو اللي كيكون مينيموم، اللي سالب هو الماكسيموم، الاشتقاق الثاني. دونك هذه هي التكنيك الثانيه، وكاين التكنيك ديال الطابلو هي الاحسن. دونك نقدروا نلقاو ماكسيموم بتغيير بسيط، نقدر ندير انا زيد ناقص هنايا في هذه الفونكسيون هذه. دونك في الاشتقاقات بقى لنا هنا ناقص. سي تري بيان، الا بغينا نجبدوا لو بوين كريتيك غتعطينا واحد على جوج ياك هنايا، دونك غتعطينا واحد على جوج. سي تري بيان، دونك غادي نجي انا لهنايا، غادي نحط هنا واحد على جوج، واحد على جوج ولا بلوس هنا اشاره شكون هي اشاره راه سالبه، راه زدنا ناقص سالبه، يعني غادي يكون السالب هنايا، وهنا عكس اشاره موجب. دونك شنو غادي تكون؟ غتكون هكا طالعه للفوق ونازله لتحت، هنا اف دو واحد على جوج. دونك هنا شنو عندنا؟ طالعه للفوق، يعني اش كتقابلنا؟ كتقابلنا واحد لو ماكسيموم لوكال. مزيان، باستخدام الطابلو او باستخدام بلا ما نستخدموا الطابلو كنشتقوا الاشتقاق الثاني ديال هذه. شحال غادي يعطينا الاشتقاق الثاني ديال هذه؟ غتعطينا ناقص جوج، ناقص جوج سالبه، الا كانت سالبه راه كتقابل لينا لو ماكسيموم لوكال. سي تري بيان، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف، نتمنى انكم فهمتوها. الوغ نمحيو هاد الشيء ونكملو الكور نتاعنا. مزيان، الوغ هنايا ركز معايا، حيت كنقولو ماكسيموم مينيموم هنايا. دونك في الرسم غرافيكمون بحال هكا نقولو هادي ماشي هي لانفيني ودايره بحال هكا، وهادي طالعه هكا البلوس لانفيني، هادي هي لا فونكسيون ديالنا. مزيان، نعتبرو ان هذا هو لاكس ديالنا. سي تري بيان، بالرسم ديالنا راه باينه. دونك هاد لو بوين هادي اللي هنايا كتكون طونجونط. مزيان، طونجونط هكا الرسم ديالها طونجونط. شنو كيكون هاد الطونجونط؟ كيكون مالو اون باراليل مع هذا. بما انه اون باراليل مع هذا، دونك شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا الاشتقاق ديالو في هاد لو بوين هذا نسميوها اكس زيرو. في اكس زيرو دائما كيساوي لنا زيرو، ولا ميم شوز حتى هنايا اف بريم دو اكس زيرو حتى هو غادي يساوي لنا زيرو، الاشتقاق. سي تري بيان، دونك حيت كيكون بحال هكا راه الاشتقاق كيكون زيرو. سي بيان، دونك هاد لو بوين خاصكم تركزوا فيها، لان نبقاو نخدموها في الحصص الجايين ان شاء الله. وكاينه واحد التيوري اللي كتقول شنو كتقول التيوري، سوا اي ان انترفال اوفير اي اف واحد لا فونكسيون ديفيني من اي طونفير اي ان فونكسيون ديريفابل اف ادمي ان ماكسيموم لوكال ولا مينيموم لوكال سي سولمون سي الاشتقاق اف بريم الا حسبنا اف بريم ديال واحد لو بوين اكس زيرو فانها كتساوي لنا زيرو. مزيان، شكون هي هاد اكس زيرو؟ هي فين الماكسيموم ومينيموم في ديك لو بوين، يعني اف ادمي ان ماكسيموم لوكال اون اكس زيرو او اف ادمي ان مينيموم لوكال اون اكس زيرو. شكون هي اكس زيرو؟ هي هادي علاش كنهضروا. مزيان، هي اكس زيرو. سي تري بيان، هاد التيوريم هادي مهم، هادشي شرحنا دابا. مزيان، الوغ نمحيو. الوغ دونك شنو بقى لنا؟ بقات لنا لو بوين دو انترسيكسيون، نقطة التقاطع بسيطة بزاف. هنايا خدم معايا دماغك، نشوفو الحالة الأولى اللي يقدر يعطيها لنا في الامتحان. الحالة الأولى كتكون بسيطة بزاف، كيقولك أن سي اف كيقولك ديتيرميني لو بوين دو انفليكسيون بور سي اف كيدير لنا واحد الانترسيكسيون افيك مالو واحد لاكس دو اوردوني. كيدير شنو كيدير؟ كيقطع لنا لاكس دو اوردوني في واحد لو بوين. عندنا السي اف ها هي وكيقطع لنا في لاكس دو اوردوني. مزيان، حنا بغينا نجبدو هاد لو بوين الاحداثيات ديالها. سهله، تقول لي اول حاجه حنا عارفين الاحداثيات ديال اكس. شكون هو اكس؟ هو هذا هو اللاكس اكس، وهذا راه هو ايغريك، هو اللي كنقولوا له اف دو اكس. سي تري بيان، الوغ غتقول لي ان اكس سهل نحددوها، اكس راه باينه هي صفر، يعني اكس عندنا هي صفر. ماذا شو بقى نحددو؟ بقينا نحددو الطرف الثاني هو اف دو صفر، هو اف دو صفر، كنحسبو اف دو صفر، شي حاجه بسيطه بزاف صافي. يعني شي حاجه اكزومبل
نفترضوا ان اف دو اكس كيساوي لنا 5 اكس زائد 1. مزيان صافي. مزيان الا جينا نشوفوا هنايا فان اف دو صفر شحال يساوي لنا؟ يساوي لنا 1. دونك لو بوين اللي عندنا هنايا اللي كنقلبوا عليه فين كينقطع سي اف هذا مع لاكس دو اوردوني هي صفر، و اف دو هذاك صفر هي الواحد. مزيان يعني في هاد لو بوين هادي شي سامبلومون. الو نشوفوا بالنسبه للسي اف افيك لاكس دو ابسيس، يعني شي حاجه بسيطه بزاف. دونك ضروري اننا نضبطوها. نفترضوا لا فونكسيون ديالنا دايره بحال هكا وكتقطع لنا هذا هو السي اف بالنسبه لاكس دو ابسيس. اش كنلاحظوا اننا في هذه الحاله اشنو عندنا اف دو اكس في هذا لو بوين. اكس هي هذه المسافه هذه ما عارفينهاش، ولكن اف دو اكس عارفينها هي صفر. مزيان اول حاجه هنايا عارفين ان اف دو اكس هي صفر. مزيان اف دو اكس زيرو ديك كنهضروا على لو بوين فين كينقطع هاد الاحداثيات ديال هاد لو بوين. دونك حنا عارفين صفر بالنسبه لاف دو اكس ديالها عارفين صفر. مزيان دابا اش خاصنا نلقاو اكس. كيفاش غادي نلقاو اكس؟ عندنا اف دو اكس كيساوي صفر، ها هي اف دو اكس كتساوي صفر. وبقى خدام عليه حتى نجبد اكس. نعطيو اكزومبل. نفترضوا ان هاد الفونكسيون هادي كتعطينا اف دو اكس اكزومبل كتساوي لنا اكس بلس 2 اكزومبل. صافي. مزيان غنديرو اف دو اكس كيساوي صفر، يعني غنديرو اكس زائد جوج كيساوي صفر. يعني اش يعني؟ ان اكس شحال كتساوي؟ غنجيبوها لهنا كتساوي ناقص جوج. مزيان يقدر ينقطع في جوج بوان 3 بوان الا كان من المعادي من الدرجه الثانيه اكسيتيرا، ماشي بوان وحده، ماشي انترسيكسيون في بوان وحده. يقدر يكون جوج بوان 3 بوان على حساب السي اف كي داير. في هذا ليكزومبل لقينا اكس كتساوي ناقص جوج. دونك هاد لو بوين الاحداثيات ديالها هي ناقص جوج والصفر. مزيان الحاله التاليه وهي الحاله فاش كيكون عندنا سي اف كيقطع سي جي دو فون دو جوج ديال لي فونكسيون كيتقاطعوا بجوج، او انه واحد الضغوط مع فونكسيون كيتقاطعوا بجوج. مزيان نفس الحاجه كنديروها هنايا. الوغ حنايا في الحاله فاش كيتقاطعوا اكزومبل هانتوما في الحاله فاش كيتقاطع سي اف مع سي جي دو فونكسيون في هاد لو بوين، يعني في هاد لو بوين الا بغينا نحددوها اشنو كيكونوا متساويين، يعني عندهم نفس الحاجه، عندهم نفس الاكس وعندهم نفس اف دو اكس، يعني كيكونوا متساويين. وهاد لو بوين اللي عندهم اكس في متساويين هي لو بوين اللي كنقلبوا عليها. مزيان شنو كنديروا اف دو اكس كنقولوا انها كتساوي لنا جي دو اكس، وكنبقاو خدامين طق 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 حتى كنجبدوا اكس القيمه ديالها. حيت كنجبد اكس القيمه ديالها دونك ام وهي نقطه التقاطع هي اكس اللي لقينا، وكنحسبوا الايماج ديال اف دو اكس ولا جي دو اكس راه بحال راه متساويين. لا ميم تكنيك بالنسبه لواحد الضغوط. الا افترضنا انه واحد الضغوط دلتا مزيان وعندنا سي اف مزيان، عندك هاد الضغوط دلتا اكزومبل كيكون ايكغيك كيساوي شي حاجه معادله. هاد الضغوط كيكون عنده ايكغيك كيساوي 5 اكس ولا شي حاجه، كنديرو اف دو اكس كيساوي لنا ايكغيك، وكنبقاو خدامين حتى نلقاو اكس. من بعد كنحسبوا اكس و اف دو اكس ولا اكس ايكغيك دو اكس ولا اف ايكغيك اكس ايكغيك راه كتعطينا لو بوين ديالنا ايكغيك دو اكس. زعما كنعوضو اكس هنا بداكشي اللي لقينا هنايا سي سامبلومون داكشي اللي لقينا في اكس. دونك غنعطيو اكزومبل هنايا باش نفهمو مزيان. الوغ ركز معايا. دونك كنفترضو ان عندنا واحد الضغوط دي المعادله ديالو هي ايكغيك كتساوي لنا اكس، وعندنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس اشنو كتساوي لنا اكس زائد واحد ناقص جوج على اكس الين دو اكس. مزيان هادي فاش معرفه؟ هادي كنعرفو انها ديفيني سور اش سور زيرو بلس لانفيني. الزيرو ما داخلش. علاش؟ لان الالين معرفه مناش من صفر بلس لانفيني، والصفر ما كيتقراش الالين. دونك لان الالين كي دايره الالين دايره بحال هكا، دونك ما كتدخلش الصفر ماشي الموال لانفيني. سي تري بيان ما معرفاش من ماشي الموال لانفيني، وما معرفاش من صفر الموال لانفيني ما معرفاش. سي بيان. الوغ حنا الهدف ديالنا هو تقاطع ديال اش ديال هاد الضروات مع هاد السي اف، نجبدو دوك لو بوين فاش كيتقاطعوا. يقدر يكون 1 2 3 4 اكسيتيرا.
الوغ شنو كنديرو لا ميم تكنيك اف دو اكس كيساوي ايكغيك. ها هي اف دو اكس كتساوي لنا ايكغيك، دونك اوتوماتيكمون غندير اف دو اكس هي هادي اكس زائد واحد ناقص جوج على اكس الين دو اكس. شنو كتساوي لنا اكس؟ دونك اكس تمشي مع اكس، دونك شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد ناقص جوج على الهدف ديالنا هو نجبدو اكس هنايا. الين دو اكس كيساوي صفر، يعني الا جبدنا اكس هي الاحداثيات فاش كينقطع اي اكس، و اف دو اكس هي الاحداثيات فاش كينقطع هذاك الضغوط مع السي اف مع المستقيم ديالنا. الوغ مع الداله ديالنا، الوغ هنا عندنا جوج احتمالات، اما الين اكس كيساوي صفر، اما هذا كيساوي صفر. مزيان، يعني اش؟ يعني عندنا واحد ناقص جوج على اكس كيساوي صفر، او اش الين دو اكس كتساوي لنا صفر. مزيان، الا كان كيساوي لنا الصفر هذا نجيبوه لهنا، يعني اش؟ يعني واحد كيساوي لنا جوج على اكس، و اكس الا جبناه هنايا يعني اكس كيساوي جوج. احنا جبدنا الاولى، او اكس شحال كيساوي؟ واحد. مزيان، علاش؟ لي ندخلو ليكسبونسيال هنا، اكسبونسي صفر هي واحد. مزيان، او ان الين دو واحد راه كيساوي صفر، اي اكس كيساوي لنا واحد. يعني هنايا عندنا جوج حلول. دونك بما ان عندنا جوج حلول، يعني عندنا جوج دو بوين فاش كيتقاطعوا. لو بوين الاولى نسميوها ام ا، هي جوج اف دو جوج، ياك؟ لو بوين الثانيه هي ام جوج، هي واحد اف دو واحد. سي تري بيان، تقدر تكتبها بحال هكا، ولا ام واحد كتعطينا جوج في إيكغيك دو واحد، غنعوضو بواحد. إيكغيك دو واحد هادي نعوضو إكس بواحد، وهنايا لا ميم شوز إم جوج راه واحد، جوج هنا عفوا، جوج، وهنا إف إيكغيك دو واحد، لأن راه في ديك لو بوان متساويين، مكاينش راه نفس الحاجة، راه هادي هي هادي. مزيان، إلا عوضت أنا هادي ساهلة بلاصة ما نعوض هنا، دونك إلا عوضت هنا بجوج يعطينا جوج، يعطينا جوج هانتوما، وإلا عوضت هنا بواحد يعطينا واحد. لا ميم شوز حتى هنايا، انت الا عوضتي هنا بجوج غتعطيك جوج على جوج، هي واحد، واحد ناقص واحد صفر، يعني مشات الصفر، اش بقى لنا؟ بقات لنا جوج. الا عوضنا بواحد راه تعطينا واحد، انت واحد الين دو واحد راه صفر، يعني هذا مشى صفر غيبقى لنا واحد. دونك هادي هما لو بوين فاش كيوقع لنا الانترسيكسيون بالنسبه للسي اف، وبالنسبه للفونكسيون ديالنا، وبالنسبه للضغط. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده بالنسبه للاناليز.